عمرك سمعت قبل كده عن سارن؟ سارن هو سلاح كيميائي بيستخدم في الحروب. لما بيكون في صورته النقية بيكون ملوش طعم أو لون أو ريحة زي مادة أرسنك اللي اتكلمنا عنها في الفيديو ده، ولما بيكون سائل بيمتزج بالمية بسهولة. يعني الإزازة دي ممكن يكون فيها سارن وأنا معرفش، وكمان ممكن يتبخر ويتحول لغاز، وساعتها هيدخل جسمك عن طريق الجلد أو العين أو حتى عن طريق الشم. ولو شخص تعرض لبخار السارن والبخار لمس هدومه هتستمر هدومه في إطلاق غاز السارن لمدة 30 دقيقة. يعني مش هيموت وبس، ده كمان هيموت كل اللي حواليه. ده غير كمان إن الغاز لو لمس الأكل هو كمان هيبقى مسمم. يعني هو بصراحة فول أوبشن، بيموت من كل النواحي. سارن تم اكتشافه سنة 38 في ألمانيا عن طريق 2 من العلماء النازيين علشان يصنعوا أقوى مبيد حشري، لكن المركب الناتج ما كانش مبيد حشري وبس، ده كمان اكتشفوا إن أقوى غاز من غازات أعصاب جي اللي هم تابن وسارن وسومن اللي بيندرجوا تحت مجموعة أورجانوفوسفورس، والحد الأدنى من الجرعة المميتة للسارن هو نص مللي جرام، والغاز ده ملوش أي استخدامات تانية نهائيا غير القتل في الحروب. بالرغم إنه غاز أعصاب زي السيانايد اللي اتكلمنا عنه قبل كده في الفيديو ده، إلا إن السارن أقوى من السيانايد 500 مرة، علشان كده بيعتبروه من أقوى أسلحة الدمار الشامل. تم إنتاجه في العراق سنة 84، وأكدت الولايات المتحدة الأمريكية سنة 87 إن العراق استخدمت السارن مع مجموعة من غازات الأعصاب استعملوها ضد الأكراد، وده أدى لوفاة 5000 شخص وإصابة 65000 شخص. واعترفت العراق إن كان عندها 790 طن من جميع غازات الأعصاب اللي تم تعبئتهم في قنابل مدفعية وقنابل جوية وصواريخ 122 مللي. فبعدها تم محاكمة النظام العراقي لاستخدام غاز السارن باعتبارها جريمة ضد الإنسانية. تم استخدامه في 20 مارس سنة 95 في اليابان لما قام أعضاء من جماعة أوم شينريكيو بقيادة المجرم الياباني تشوكو أساهارا بتنفيذ هجوم في مترو أنفاق مدينة طوكيو باستخدام غاز السارن، أدى لمقتل 11 شخص وإصابة 5500 شخص. وتم استخدامه في الهجوم الكيميائي على مدينة خان شيخون اللي قامت به الحكومة السورية علشان في المدينة دي كان موجود أكبر عدد من أفراد المعارضة السورية، والحادثة دي أدت لوفاة 100 شخص ومعظمهم كانوا من الأطفال، وأدت لإصابة 400 شخص. احنا قلنا من شوية إن السارن غاز أعصاب، فده معناه إنه بيأثر على الجهاز العصبي. طب بيأثر إزاي؟ عن طريق إنه بيعمل انهبيشن أو تعطيل لإنزيم اسمه أسيتايل كولين ستريس، والإنزيم ده هو المسؤول عن تكسير الناقل العصبي أسيتايل كولين، فده هيؤدي لتراكم الناقل العصبي أسيتايل كولين في النهايات العصبية، فهيخلي عضلاتك ما عندهاش الحرية في الانقباض والانبساط، وهيحصل لك سيلان في الأنف وضيق في الصدر وانقباض في حلقة العين وصعوبة في التنفس وغثيان وزيادة في إفراز اللعاب. وبعدها هتفقد التحكم في بعض وظائف جسمك زي عدم التحكم في البول والبراز والقيء، بعدها تخش في رعشة وتشنج، بعدها غيبوبة واختناق، بعدها تموت. علشان كده في مؤتمر الأسلحة الكيميائية اللي عملته الأمم المتحدة سنة 93 واللي تم توقيعها من 162 دولة، تم حظر استخدام السارين دوليا حتى لو اللي استخدمه كان رئيس أكبر دولة في العالم، لأنه ببساطة هيلاقي نفسه جاهز للمحاكمة بجريمة ضد الإنسانية قدام المجتمع الدولي. في واحد اسمه رونالد ماريسون كان مهندس في القوات الجوية الملكية في إنجلترا ومات بالسارين. طيب مات ازاي من غير ما يتعرض للسم ده في الحرب؟ سنة 53 الحكومة الإنجليزية قالت إنها عايز تعمل اختبار على عساكر الإنجليز علشان يلاقوا علاج نهائي لمرض البرد، فاتطوع رونالد ماريسون علشان يعملوا عليه الاختبار. ما كانش يعرف إن هما بيجربوا عليه السارن علشان يوصلوا للحد الأدنى من الجرعة المميتة للسم ده. فدخلوه في أوضة مليانة بغاز السارن وحطوا شوية سارن سائل على جلده، وكان ميت في أقل من ساعة. لو المصاب بقى سعيد الحظ واتنقل للمستشفى قبل ما يموت، الحمد لله في أمل يعيش، علشان السارن ليه 2 أنتيدوتس بيوقفوا مفعوله، وهما البيراليدوكسيم والأتروبين. سارن هو أخطر سم اتكلمنا عنه لحد دلوقتي، بس هل السم اللي هنتكلم عنه الحلقة الجاية ممكن يكون أخطر؟ استنونا.